كيف قهوتكم؟ ايه انا بسويها عنك، انت خليكي مرتاحة. شلون تشربيها يعني بالعادة؟ انا قهوتي ساده. ليك وين مطبخ دنيا؟ حاضر، رح احسب حسابك طرفه. انا مو جاية على بالي. إذا بدك تضيفيني شكنيطة ما بدي، بتحسس بعدين عم بعمل نجيم، لازم الواحد يعمل نجيم. إن شاء الله حولي. يلا عن إذنك مدام. الله معك. هون بتقيس القطعة، ما بتفتحي تمك ولا بكلمة إلا إذا غمزتي. إلا إذا غمزتيني. إمتى بغمزك؟ إيمت ما بدك، خدي راحتك. لك شو إمتى ما بدي؟ لكن شو يعني؟ إمتى ما حسيت الزبونة ما أنا مقتنعة بالقطعة بقول لك ضيفي شوكولا. وبضيفها شوكولاتة. لك اسمعيني، خليني كفي حكي، لا تقاطعيني. حاضر، تفضلي كملي يا ناي. وبس تسمعي مني كلمة ضيفي شوكولا بتشهقي بتبلشي بتقولي يا لطيف يا مدام، بياخذ العقل عليك. شو ها؟ اي نعم. شو ما كانت لابسه، فستان، بلوزة، تنوره، بنطلون، بنطلون، شو ما كان يعني. حاضر. شو كلمة السر؟ ضيفي شوكولاتة. بشهق وبمسح جوخ. لك شو تمسحي جوخ؟ هي سر المصلحة.